السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. بصور لكم يا جماعة من عند الطيور كده بالليل. انا ما طلعتش عند الطيور النهاردة خالص. يعني جيت متأخر من الشغل كده. يعني لسه جاي حالا. الساعة دلوقتي يعني 8 بالليل بعد العشاء كده. النهاردة الجمعة يا جماعة. جمعة مباركة عليكم وعلينا ان شاء الله. فانا قلت لولادي يعني في البيت اطلعوا للطيور عشان انا مش عارف اجي يعني النهارده، ما طلعت لهمش الصبح. مشيت بدري يعني الساعة 6:30 كده الصبح بدري النهارده الجمعة. كان عندي شغل النهارده. فروحت بدري يعني وجيت متأخر بقى، فطول النهار انا ما طلعتش عند الطيور، بس ولادي طلعوا يعني. فانا طلعت بقى يعني اول ما جيت قلت اطلع اشوف يعني حط لهم اكل ولا لا. ما حطوش. اشوف يعني لو حد نسي يحط اكل الحاجة مثلا احط لهم انا. بسم الله ما شاء الله. يعني عندنا هنا الكتاكيت اهي. بسم الله ما شاء الله. هم يا جماعة عندهم ميتهم والاكل بتاعهم فايض منهم شوية اهو. الحمام برضو. دي البطاية المجنونة. بصوا. ايه خلاص. بطاية مجنونة كده عايشة منها عايشة لوحدها. مجنونة. خلاص خش هنقفل عليك، هنقفل روح اشربي زي ما كنت. يا غبية. وهنا الحمام بتاعنا اهو حاطط له اكل ومية برضه انا شفت دلوقتي. بسم الله ما شاء الله. دي الزغالين بتاعتنا يا جماعة ما شفتهاش بقالي فترة كده. انا مش شايف حاجة. طب نخرجهم بره كده ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. دي امهم دي. بدل ما امسك الزغلول مسكت امه. اهو يا جماعة كده. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. عندنا واحد تاني. ده مستخبي. طب ثانية واحدة نجيبه كده. انتوا مخبيين ابنكم ليه؟ والله ما عارف اجيبه. طب ثانية واحدة. هو فين اهو. هم يا جماعة الزغاليل اهي. بسم الله ما شاء الله. وعندنا زغاليل هنا برضو. بس الجو ده انا ما بقاش انا بصور بالليل. بسم الله ما شاء الله. وهتقع اما اجيلك. فين اخوه؟ اخوه اهو. بسم الله ما شاء الله. هم يا جماعة دي الزغاليل بتاعتنا. بسم الله ما شاء الله. وعندنا زغاليل برضو تانية اهي فوق. اللي هي البيضة دي. مش عارف شايفينها ولا لا. طب نروح عندها كده. بسم الله ما شاء الله. ولاد شيماء. دي شيماء يا جماعة اللي واقفة دي. اوعى يا شيماء كده بعد اذنك. شيماء. ده ولاد الكبار يا شيماء، انت لسه بتقعدي. يا شيماء. يا شيماء. خلاص طب عايزين نشوف ولادك يا شيماء. ولادهم هم. بسم الله ما شاء الله كبروا كده هم يا جماعة. اهم. بسم الله ما شاء الله. انا بلاعبها من الناحية دي. خلاص يا شيماء. ماشي بتعالي كلي بقى. بسم الله ما شاء الله. بس يوسف ابني طلع جدع مية مية. أكل الطيور وظبطهم كده. خش جوه يا عم سيب الباب مفتوح. خرج ودخل تاني. وعندنا جوز فوق برضه يا جماعة اهو بايض اهو. بسم الله ما شاء الله. اهو. ودي الزغاليل بتاعتنا. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. ما كلهم طالعين بشرابات يا جماعة. يعني بص الشراب. بصوا رجليه. مش عارف شايفينه ولا لأ. بصوا ده. عامل رجليه عاملة ازاي. تعالى كده يا عم. خلاص. في واحد بشراب تاني برضو. اهو. اهم يا جماعة. الاتنين دول اخوات يا جماعة كده. والصغيرين دولت اخوات. يعني دول كده اهم. بسم الله ما شاء الله.
الاتنين دول اخوات، والاتنين اللي ورا دول اخوات. ودي شيماء اهي بتاكل ولادها. اما اولادهم كبروا كده يا جماعه عايزين يتذبح، يا اما نربيهم. بسم الله ما شاء الله. شيماء اللي بتاكلهم دي. تضحك عليهم يا شيماء، مش عايزه تاكليهم؟ هي كانت بتاكلهم دلوقتي. بسم الله ما شاء الله. وعندنا لوزة اهي، لوزة راقدة اهي. بسم الله ما شاء الله. المهم يا جماعة أنا شفت اللي حلف قدامهم كده ولا لأ، بس طلع تمام يعني. قدامهم الأكل أهو ومطرح البرسيم، بس البرسيم بقى خلصان خلصوه تمام. والمية اهي مغرقين الدنيا زي الطبيعي يعني عادي. وأنا قال لهم المية يعني المية كانت في النص هنا، بس بيغرقوا الدنيا وبتاع. أنا قالها لهم هنا كده. وفي البلكونة بقى ضلمة خالص، مش هعرف أصور لكم حاجة جوه. بس يا جماعة ده كان الفيديو بتاع النهاردة، وارجو يعني تعملوا لنا لايك. ما تنسوش تعملوا لايك يا جماعة عشان الفيديو يتشاف وينتشر ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.